ان شاء الله مرتاحين. رجعت وياكم بعد مدة طويلة. راح اخبز وياكم واسوي كبة شاب وياكم مال بوتيتا سلق. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. حبيت اليوم اصور لكم، والله اصور وما انشر، ما اعرف ليش، شنو اللازمني، ايش قد عندي، والله اصور وامسح، ما احب اصور، قمت ما اعرف ليش. هذا طحين الوجبة، انتم حسب مقياس مخبازتكم. كنت انا معدلات ونادرات، بس انا بعد تعودت على التصوير. كمل وارجع وياكم. طيب كملت الشناقات، يعني صلوات على محمد، صارت 2 صواني و4 دالوشات او شناقات. يا حبايبي انا احب اسويها هيك قبل لا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. خوش طحين من خيرات رب العالمين. كمل وياكم كم وحدة على مود نسوي كبة شابة، يمكن لو بهذا الفيديو لو فيديو الثاني للعشاء. يا تحب الخبز مثلي، انا احب الخبز، احب العجين. حبايبي وهذا خبزنا خبزناه، شوفوا شلونه معدل مثل راعيتي، معدل مثل راعيتي. وهذا خبز بنتي، هاي خبز كل ما هاي تخبز لها 4، شقد ما حسب ما انا اخليها، شوفوها، وحسب يعني اللي جانا على الشوربه مالتي اللي وزعتها بعدنا ما انا منزلتها لكم. حبايبي هي بهارات الشوربه، والله كل شيء ما مخليتي لها، بس بهارات الشوربه والملح، وهاي يقولون شوربتش طيبه شو مخليه عليها، ويعني والحبايب يحكين يقولون تودينا، هاي تقول خالي يحكي، وهاي تقول زوجي يحكي، وهاي تقول عمتي تحكي، طبخنا مو مثل طبخ ام امير، ورا النفسيات ورا طيبة القلب، حسب طبخها، وبعد حسب ايدها متعودة على طبخها، ما اخلي عليه اي شيء، هو طبخي مثل طبخك بالضبط. وهاي تقول لي بعد لا توزعيني، زوجي يحكي علي، زوجي ما ياكل من اكلي. حبيبتي بعد انت وزوجك ما ادري. هذا خبزي، هذا خبز بنتي، والله العظيم ياكلون ويعيبون. شوفوها من تخبز لو انا مريضه ياكلون ويعيبون، وانا قاعده اعلم، انا عندي 3 بنات، كل ما هاي اعلم له وحده، يا تريد تخبز يا تريد تعجين اهلا وسهلا ويتعودن، بس مو كلها تعيب، هي نعمه الله، بس مو زين يطبخوا لكم ينظفوا لكم، واطفال مناني، دوخت البيت مناني، مو الله يساعدهن. هي طيرا كلها تعيب وتعنفص. شكرا حبايبي، يجوز لو اكمل لنا كبة الفيديو وياه حسب ما يحمل، لو اسويكم اياها وحدها.